سلام البنات، أزول فلاكوت. اليوم راح نديرو المسمن، ان شاء الله تعجبكم الوصفة بمكون اضافي يعني بسيط، ان شاء الله تعجبكم. نبداو على بركة الله. لازم لنا سميد يكون رطب وشوية تاع فرينه، شوية تاع الملح والماء والمكون الاضافي اللي زدتو. voilà كما راكم تشوفوا، كيلة تاع هكذاك، قيس تاع كيلو تاع سميد رطب. voilà انا نحيت له كامل هذاك اللي متوسط. voilà صفيتو، صفيت الفرينة تانيك. زيدوا شوية الملح، شوية فرينه تانيك، قيس هكداك تاع كاس تاع ماء. voilà تاع الفرينة. نخلطو كلش ونزيدو له المكون الاضافي اللي نزيدو هو خميرة الخبز. نخلطو كلش وناخدو كيلة تاع الماء، نلمو هذيك la pâte. خلطو كلش ناشف بناشف، نزيدو الماء. هذيك العجينة لازم تكون متماسكة، ما لازمش نجروها، تكون متماسكة. نخلوها ترتاح على جانب كما راكم تشوفوا. voilà طريقه سهلة. هذا من المولد النبوي الشريف. voilà نخليه يرتاح هكداك قيس تاع ليلة، غدوه من داك نعجن فيه يجيني رطب، نكون شرب كاع هذاك الماء. voilà كيما راكم تشوفوا راهي العجينة متماسكة بزاف بزاف. voilà كما راكم تشوفوا راح نخليها على جانب تاع ال sachet، نغطي عليها نخليها ترتاح هكداك une nuit ولا اللي دار تاع الصباح، قيس تاع 6 سوايع ولا زيادة هكداك. voilà كما راكم تشوفوا الشميسه كاينه بروفيتيت عجنتها كما راكم تشوفوا خرجتي رطبه. وهذيك الخميره تانيك خمر هذاك العجينة. نبدا نعجنها هكداك قيس تاع 10 دقائق. voilà نتمحوها شوية بالماء، شوية شوية شوية، قيس نص كاس هكداك وانا نعجن بها. الطريقة سهلة، اللي عندها ال pétrin دير بال pétrin، بصح في رايي خير العجين باليد. voilà كيما راكم تشوفوا. خليتو يرتاح، من بعد تاني عاود وليت لعندو راح نعجن. شوفوا كيفاش ولا رطب. Voilà. نعجنها شوية ماشي بزاف. Voilà. من بعد ندير des boules، حنا بالقبايليه نقولوها سبوني. Voilà سبوني كنيا. نحطو un plat يكون بالزيت، طليناه بالزيت، ونحاول نقطعو هكذا قريصات. Voilà كما تشوفوا، نحطوهم في بلاصة ونغطو عليه بالبلاستيك ولا papier film alimentaire. نحطوهم يرتاحوا على جانب هكذاك، قيس هكذاك نص ساعة ولا ساعة، على قد ما يرتاح يخرج يسهل. Voilà كما تشوفوا خلاص كملت. حنغطي عليه باش ما ينشفليش. نبدا وكي يرتاح هكذاك ناخذ هذيك الجفنه وين عجنت la pâte، نقلبها نغمسها شوية بالزيت، يحب بزيت زيتون ندير بزيت زيتون، sinon بزيت normal مائدة. نخلط. Voilà ونجبد في la pâte كما راكم تشوفوا، كل قريصه نديرها هكذا. جاني ساهل هكذا بهذه الطريقة. نطويوها كما تعرفوا كامل كيفاش نطويو. انا وريت لكم غير الطريقة على الجبنة هذه، surtout طريقه جد سهلة، كل حبه تخرج لك ساهل باش تجبديها. شوفوا نكونوا وجدنا المقله، ولا انا عندي مقلة ثقيلة هكاك نطيب فيها، sinon الطاجين. Voilà كيما راكم تشوفوا سهلة طريقه، même هاد الجفنه سهلت لي بزاف، نجبد كيما نحب. Voilà نزيدو شوية الزيت في الوسط ونطويوها. طريقة جد بسيطة. نكملو هاد la pâte كما راكم تشوفوا راني نطيب فيه. الطريقة جاتني سهلة وفي نص ساعة خلاص كملت كلش. Voilà كما راكم تشوفوا جاني خفيف وبنين. انا طيبته بزيت الزيتون. Voilà شهيتكم في الجنة ان شاء الله. الى وصفات ما خير، بقوا على خير.